المغربي، هلا المغربيات الريفيات، نساء مغربيات، ما تقول لي انت ماهمش مغربيات. هو كيتكلم ما قالش مثلا النظام حاشا الريافه، سماك بالدعاره. هل الدعاره استثناك انت الريفي منها النظام الجزائري ولا لا؟ ولا الاعلام الجزائري استثناك منها ولا لا؟ كملتي؟ هل انا سبني النظام المغربي؟ هل سبني النظام الاعلام المغربي سبني انا، سب بنات الجزائر النظام؟ هل هبطت للمستوى نتاع الاعلام الجزائري؟ طيب. تفضل. وما تقطع ليش الهضرة من الوسط. OK. شوف. خويا. وعيد، انني قلت لك دخلت الجزائر وانا نتحداك، وهاد 2800 معاك ديال تقريبا كلهم عياشه، الا شفنا بعض الاحرار. ولي خليك من العياش، خليك من العياشه برك، خليك من العياشه. لانك واحد تفضل منهم. الجمهوري. لا، كنشوفك. معليش. كنشوفك عياشي. شوف، شكون؟ كنشوفك عياشي. انا عندي ما عياشي. نكذبش عليك، انا كنشوف شوف نعطيك النظام انا المغربي. شوف نعطيك واحد شفت الحاجة. الفرق بيني وبينك؟ انا نعطيك موقف من النظام الجزائري، انت ما تقدرش تعطيني الموقف من النظام المغربي. انا شوف نعطيك واحد الحاجة، انا نقول لك على جال واش عياشي. انا عندي المراة نتاعي عياشيه الحق، انا المراة نتاعي ريفيه وقلعيه، قلعيه ريفيه من بني صار. انا الزوجة نتاعي ريفيه قلعيه من بني صار، ربي يجمعنا ان شاء الله. جات عندي والله ما تاخذها. ان شاء الله. هكا؟ لا غالب. والله ما تاخذها. ما يا احمد سلطان، يا احمد سلطان، يا احمد سلطان، انا ماشي قضيتي باش ندي احمد سلطان. على بالك هو دائما كي قال كي تلقى الراجل يشبه للطفله، عارف باللي الطفلة اختو تشبه للراجل، فهمت؟ انا ما نقدرش ندي راجل، فهمتني؟ اسمح لي مع احتراماتي خويا سلطان، انا ما نقدرش نتزوج راجل خويا، انا انسان تبع نشتي نساء، فهمت خويا؟ شوف يا احمد سلطان، انا المراة نتاعي ريفيه قلعيه من بني صار. انا حاب نورث شوية، عندي الورث، انا طماع ما نكذبش عليك، حاب نورث شوية في الصحراء المغربية هذه. كي نقول مغربية حاب نورث من جهة مرتي باش ولدي يورث شوية الفما قالها هو. وانت واش تورث من الجزائر؟ شوف سيدك مزوجه بعض الرجال، أربعة أربعة. شكون؟ سيدك سلطان عنده 4 العيالات، 4 اللي تزوجت، وعندي 4 الرجال، 3 الولاد وولد. باش تعرف. انت ديت 4 نساء، 4 نساء احمد سلطان؟ اكيد، وعندي كل وحده عندي معها ولد. اسمع نقول لك، وقلت لك لو كان انا بلاصتك تجي انت تطلب لي البنت، شتي كلبه ما نعطيها لكش. ما نديكش يا احمد سلطان، انت beau gosse يا احمد سلطان، انت زينون، انت شوية تشبه الطفلة، عندك جمال نسائي. ما ندوها لكش. انا احمد سلطان، انا ما نقدرش، انا على بالي. شوف انا اخي تشوف فيا كيما هكا، انا تشوف فيا كيما هكا. لو كان انا عندي مثلا زيت تاع راجل، فهمتني؟ فهمتني؟ اللي تشوف فيا les moustaches اللحية، لو كان نعطيك اختي les yeux verts، الاخر اختي هايلة زينونه تهبل، فهمت؟ درك الفرق بيني وبينك انا احمد سلطان، انت لو كان نخطب ما نقدرش نخطب ذكر، انا ما نديش الرجال خويا. قلت لك شوف دابا هذا مستواك انت. هاني خاطيك انت تقول لي ما نديركش بنتي، ما نديش، ما نقدرش احمد سلطان، مع احتراماتي لخويا. تأديتي وتعاديتي بالعياشه التربية ديال العلويين الاخلاق. علاه خويا؟ كنقول لك شوف واش داروا العلويين؟ غير اسمع، انا ما غنجاركش في الاساءة، لان ما قلتلكش الاساءة، انا تحب هضره على روك خويا، انا هضره على روك. اسمع نقول لك، اسمع انا عندي بنتي، انا عندك بنتي تحب تشوف بنتي، انا عندك تحب تشوف. الا كتشكف الرجولة ديالي صيفط لي اختك. لا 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 خويا، non non non، ما شكش شكون. ايوا كنقول لك والله يا احمد سلطان ما نكذبش، شوف والله يكون عندك حفاد، والله من سلطان. والله يا احمد، والله يا احمد سلطان، انت لو كان نلقى عندك معاك بنتي، انا في عمرها 17 سنة، بنتي من المراة الجزائرية، الطريقة نتاعي ربي يحفظها لولادها، لو كان نلقى بنتي معاك اقسم بالله نخليها تبات معاك في ال chambre، وعلى بالي ما يصرى والو احمد سلطان، انا عندي الثقة التامة فيك. ايوا وكنقول لك على هذا الحساب صيفط. انا على بالي يا احمد سلطان. وشوف شوف شوف هي على بالك. شوف احمد سلطان، هو شوية انت فات عليك القرعة ولا ما فاتتش؟ انا كنعتقد، وهذا الاعتقاد ديالي ما خابش الظن ديالي. لانه علميا شوف علميا افهمني مليح. علميا ما نسبش ولا نسبيت خويا، لا اك انت اللي قلت لي انا ما مدركش، فهمتني كيفاه ولا لا؟ اك انت اللي بديت لي السلطان خويا، والله ما بديت لخويا. هيا نبدلوا الموضوع انا وخويا، اسمح لي اسمح لي خويا، اسمح لي ديالك وتعرف واش ريفي فحل ولا ماشي فحل. OK خلاص خويا، اسمح لي خويا، اسمح لي، انا هبطت بعد المستوى هذا شويه، اسمح لي. باللحيه انا راه كنحسنها يوميا، كتعجبني. OK خويا، اسمح لي، اسمح لي عزيزي، اسمح لي حبيبي. ونرجع لك للموضوع، انا ما كنشيدش النظام الجزائري ولا النظام المغربي. الفرق بيني وبينك انني صاحب مبدا. انا فاش هبطت الجزائر في قناة الشروق ولا في قناة النهار؟ اصبر انا نجاوبك على هذه. ما قدمت اعتذار، وفاش هبط راجل وما ضربت الشتاء للنظام الجزائري، وما طلبوش مني نضرب الشتاء للنظام الجزائري، وحتى القنوات. ما هو تعريفك للشتاء؟ ما هي الشتاء؟ كيف تكون شيات؟ كيف تكون شيات؟ انت بحال دابا انت كانت تدافع مثلا. انا اعطيني فوش شيت انا النظام المغربي مثلا، اعطيني مثلا. انا نعطيك مثال، انا نسولك، اعطي لي الموقف ديالك من هذا النظام المغربي. موقفي من النظام المغربي بالنسبة انا كجزائري ما عندي حتى نقطة دارها لي النظام الجزائري المغربي. هاي زيد. وداك الشيء اللي دار الخوت كالريافه. انا مغربي ولا جزائري؟ واه ويورا لا يرى الويورا. انا ما فهمتش خويا، هل انا مغربي ولا جزائري؟ لا يرى الويورا لا بويا وكاع كاع يا زبيده. اذا انت خوتك انت اسمع، اذا انت خوتك الريافه اللي ماتوا في الصحراء وما دير. اسمع، استنى احبيبي، يا حبيبي سلطان خويا، اذا انت الريافه اللي ماتوا في الصحراء وما ديت لهمش وما بقاوش فيك، يبقاو فيا انا كجزائري في الريافه هذوك؟ هاو انت خوتك اللي ماتوا على الصحراء. سولتك انت شيات النظام المغربي وبالدليل. اعطيني مثلا، اعطيني واش دار لي انا، اعطيني المغربي ندخل لك فيهم بجوج. اعطيني انا نعطيك سؤال، اعطيتك سؤال، قلت لك انت باللي النظام الجزائري قتل لك خوتك الريافه، هل قتل لي انا النظام العلوي خوتي الجزائريين؟ قتل خوتك الريافه. وانت خوتك الريافه راهم ماتوا في الصح. ها وانت خوتك الريافه، الريافه انت الريافه وما داكش عليهم النفس اللي ماتوا في الصحراء، نديني انا النفس اللي غيمشي يموت في الصحراء خليه يموت باباه. اش داه شي صحراء؟ اش داه هاي الصحراء هذيك راهي امازيغيه، اي الموري. هو يحرر الريف الامازيغية، عاد يمشي يحرر الصحراء الامازيغية. اخ ما زعما ما يحررش الريف الاول عاد يمشي يحرر الصحراء، ولا يحرر الصحراء عاد يرجع يحرر الريف. يعني العزيز خويا، انت المغرب هذيك اللي وقفت مع الجزائر، مع النظام الجزائري ودار عليها النظام الجزائري، راح توقف معاك انت. الجزائر وقف معها الريف. الجزائر في الثورة الجزائرية وقفوا معها، وقع معها الريافه وبالدليل. وجده كانت في الريف؟ وجده كانت محطة عبور. كنهضروا على القاعدة الخلفية ديال الثورة الجزائرية، كانت هي مدينة الناظور وازغنغان وبني نصار واغلب الثوار. حنا نقولوا جماعة وجده ولا نقولوا جماعة الناظور ولا جماعة الحسيمه؟ كانت جماعة حتى الناظور وكانت جماعة ديال اعطيني جماعة الجزائريين، جماعة الناظور وجماعه الحسيمه، ترى نشوفهم برك. على بالي ساعدوا الريافه، انا ما نقولكش الريافه ما ساعدوش، اكيد لانه مغاربة خاوتنا ساعدوا الريافه وساعدوا الاطراس وساعدوا كل شيء. انا عندي عمي خو الوالد ساعدوا. انا ما نفيلكش نقول لك الريافه ما ساعدوش كعرق امازيغي، اكيد ساعدوا خاوتنا الريافه وساعدوا خاوتنا الاطراس وساعدوا خاوتنا الوجاده وساعدوا ناس كجزائريين، OK. ولكن اليوم انا ما نفيتلكش خويا هذه الهضرة، ولكن انت كي تقول لي باللي كانت الريف فقط، انت جملتها لي في الريف فقط، قلت لك non خويا ما تجملهاليش في الريف. كنهضروا على حصة الاسد، كنهضروا على حصة الاسد. ونزيدك المغاربة رجال، المغاربة الرجال ديال الرجولة فاش ما بغيتي، كيما خوتنا الجزائريين رجال ديال الرجولة. شوف مو انا قلت لك خوتي الجزائريين ماهمش رجال، انا نهضر على النظام، ما نهضرش على خوتي الجزائريين. انا كنقول لك شوف، انا ما كنهضرش على الانظمة، انت اللي كتهضر على الانظمة. وانت اليوم تقول لي، وانت اليوم تقول لي انت راك شيت النظام، ولا واش نهضروا حنا شيت الشعب؟ كتشيت النظام المغربي اللي قتل خوتك الريافه. وين نهضر موقف؟ وانت راه خوتك الريافه ماتوا لهيه، واسبانيا اللي قتلتك وراك عندها الفما. عرض اسبانيا، سب اسبانيا الفما. واخا انا التواجد ديالي في اسبانيا، سب اسبانيا. سب اسبانيا، سب اسبانيا. انت راك لاجئ الفما، سب قول لهم ديما اتكلم على اسبانيا اللي ضربتك بالكيماوي، وانت الفما اتكلم سب اسبانيا. دير في يوتيوب، يلا في 16 في شهر 9 كنت امام المقر الوزارة الخارجية الاسبانية، حملت المسؤولية للنظام الاسباني على اساس انه هو اللي سلمنا للنظام المغربي. بالصوت والصورة وبترخيص والرخصه، بالرخصه. شكون اللي مدارك الرخصه؟ شكون اللي مدارك الرخصه؟ اسبانيا، الدولة الاسبانيه. عندك الرخصة باش تسبهم هكا؟ ماشي نسبهم، شوف شوف، ماشي السب، ماشي السب، انا قلت لك عادة العياشه عادة. الرخصة دام عندي اسبانيا. الدولة الديمقراطيه. خلاص خويا، اخي المشكل درك رميتو لاسبانيا، اقعد مع اسبانيا. قلت انا انت حملت المسؤولية لاسبانيا، اقعد مع اسبانيا، خليك من المغرب سيدي، خلاص افريها مع اسبانيا. لا لا، انا البلادي شكون اللي محتلها دابا؟ يا اخي بلادك محتلتها سيدي المغرب، ومحتلتها سبته ومليليا اسبانيا. درك انت كمل مع اسبانيا اللي حملت لها انت المسؤوليه. لا، وخصنا نحاربوا بعد العملاء ديال الداخل. ومن يتعامل من اسبانيا اللي مدت لك الرخصه؟ لا، من الريف ان شاء الله. كيفاه؟ قلت لك من الريف، من الريف، بلادنا غنحروها من الريف، الريف اللي هذيك الارض كيما جدود ديالنا داروا ثورة كيما حروها غيحروها الاحفاد ديالو الا ما استطعناش حنا. تحرى من قناة الشروق ولا قناة النهار؟ او تحرى من قناة الشروق ولا من قناة النهار؟ لا لا، قناة النهار ولا قناة الشروق. راه قبيلة قلت لك ما بقى بغيتيش تسمع، كنقول لك كتقطعني. انا ما عطيتش، انا نتحدى شي واحد عطيت شي تصريح لقناه النهار ولا لقناه الشروق. واش درت؟ واش شفنا؟ واش قلت لهم خويا؟ واش قلت لهم؟ انا ما عطيتش الناس. واش هدرت؟ واش هدرت؟ واش هدرت؟ ما عطيت لهمش تصاريح اصاحبي. كيف في التلفزيون واش قلت لهم؟ قلت لك هادو ما جلستش معاهم، ما شفتش مسؤولين ديال قناة الشروق، يعني الفريق الاعلامي ديال الشروق. وانت وين قناة فت انت؟ فت في القناة ديال 24 الدوليه. انت من هذيك؟ هذيك المهم وين كتبان لي واحد القناه، انا كنامن بان الاعلام تاع المخزن هذيك، تاع المخزن. لا لا. تاع اسبانيا. شوف شوف شوف، انت الهضرة اللي كنقول انا انت ما عندكش. فهمني، انا ما فهمتش انا القناة هذه 24 دولية تاع من وين بلاصه هي؟ والقناة هذه وين هي؟ والمشكلة ديالك انك تسول وكتجاوب بنفسك. ما فهمتش خويا، انا ما فهمتش. كتجاوب راسك. القناة اللي عطيت ليها انا تصاريح هي القناة الجزائر الدوليه، القناة ديال الجزائر الدوليه، ايوا. القناة ديال انت الدولية خلاص، الشروق يلا قل ماهيش دوليه، انت راه الدولية direct. خلي ضرب ال international انت خلاص. الشروق ولا ديال النهار انا ما عطيت لهم حتى تصريح. هو الدوليه، انت كرهت الدولية direct، انت تضرب الخشينه سلطان. حقي نعطي التصاريح فين ما بغيت. Oui، قلت لي ما عطيتش انا. انا في قناة جزائريه، واش انت ماشي جزائري؟ سؤال، انت جزائري ولا؟ ما نعترفش بها القناه هذيك تاع التبرديع. نسولك جاوبني على واحد السؤال، انت واش جزائري ولا مغربي؟ انا لا اعترف بالقناة الجزائرية التي تستحمر الشعوب. السؤال، هل انت جزائري؟ انا جزائري، جزائري انا. اذا انا في قناه تيك توكيه جزائريه. قناة تيك توكيه هذيك قناة تيك توك. انت عندك قناة في التيك توك، عندك منصة في التيك توك، عندك 3000 واحد راه ما كيتفرجوش فيها حتى في هذيك القناه. وهل انا جزائري ضد المغرب في الرقعة الجغرافية نتاعها من طنجه للقويره؟ انت عياش يا صاحبي، انت مع المغرب وضد. انا جزائري مانيش عياشي، انا جزائري. كتطلع ولاد بلادك جزائريين كتمسخر بهم باش ترضي العياشه. انا باش ندخلهم للدار ولاد بلادي، انا ولاد بلادي ندخلهم للدار، ما نحبهمش يدافعوا على قضايا ماشي نتاعهم. كنت مسخر بهم. انا ولاد بلادي حبيتهم يكونوا. انا ولاد بلادي شكون؟ شكرا اختي اسيا، مليحة البطة هذه، مليحة البطة هذه شوية سلطان. عطيو ليه شي واحد يعطي ليه شي سبعة اخر. من بعد شويه، خلي من بعد شويه. باش يسكر غدا كوكو. شرب الماء سلطان، اشرب انت. وين يبدا يبعثوا لي بطاطا تشرب الماء؟ لا سلطان، راك ترقي سلطان. ضروري، دير صيفطوا ليه يصايب النضاضر، حيت كنشوفك ما كتقراش مزيان، ديرها. والله يا حبيبي، والله غير فكرتني، خليني ندير النواظر تشوف او مش اللي مذهب سلطان، شوف. شكون صايبهم لك؟ المخزن وياك؟ شكون المخزن؟ قال لي القرعه، نمد لك القرعة كيما هذيك. لا لا، المخزن انا نتحداك، انا دزت، انا عطيت التصاريح ديالي، انا المخزن ما دارليش قرعه. المخزن انا فاش دخلت للسجن ما قلتلكش خويا، انا ما قلتلكش خويا على القرعة خويا، non، ما قلتلكش على القرعة خويا، ما هضرتش ما دار. انسان صادق. براسك هذيك حياتك. داكشي براسك. اللي كنقولوا من منطلق براسك خويا. من منطلق. خويا انا مشكل كان بينك وبين القرعة خويا، ما عندي ما دخلني انا والقرعه. انا هضرت على روحي، انا هضرت على روحي، انا قلت لك المخزن ما قال لي كان القرعه. ايوا انت عارف بان المخزن كيعذب بالقرعه، وعطي لي موقف من واحد النظام كيعذب المعارضين بالقرعه. هو قال لي اللي خارج البلاد ندخلو نديرو لهم بالقرعه، قال لي كوكو كيما انت لو كان تطلب الدراهم نديرو لك القرعه. هو النظام هو النظام. Non، هو النظام المغربي عنده الناسخ والمنسوخ كما القران، فيه ايه منسوخة نصا وبقيت حكما كما ايه الارضاع والرجم، وكاينه ايه منسوخة حكما وبقات نصا كما الايه نتاع الخمر. المغرب للمغاربة نحالهم القرعة لانه ايه منسوخة نصا، منسوخة حكما وبقات نصا، الحكم ما كانش. سمعت؟ اما انت راك انا جزائري يديروا لي القرعة اخو، ما كانش درك القرعة ولا نحاوها لكم القرعة اخو. لا. كنت انت في السجن ما تعذبتش بالقرعة انت اخي، قلت ما تعذبتش بالقرعه. ما تعذبتش كاع نهائيا. خلاص خلاص خويا وخلاص، راك normal، هاك انت شاهد، شاهد فشاهد شاهد من اهلها. انت اللي كنت في تعذب ناصر؟ Non، ناصر بزاف قالوا لي ما تعذب. الدوبر ديالو داروا ليه في الدوبر ديالو العمود ديال الكراطه ديال الشطابه، وبالدليل كاين ال audio ديالو. احسن عود يا ربي يصايط لك صراح، واذا كاينه صح صح خويا، اذا ربيت لك صراح اخو، رغم انه راهي على بالي باللي كذب بصح ربيت لك صراحه. شتي كيفاش كدافع عن النظام المغربي؟ شتي كيفاش؟ ما عندكش دليل، ما عندكش دليل خويا، ما عندكش دليل خويا، ما عندكش دليل. وعطي لي الدليل على ان النظام الجزائري قتل خوتي الريافه في الصحراء، بان هذوك الريافه اللي قتلوه. اعطي لي الدليل، اعطي لي الدليل. او نطلع لك شحال من الريف نعرفوا لهنايا راه قتلوه في الريف في الاخر اخويا في الصحراء. شحال نطلع لك من واحد النظام المغربي كيجلس الناس على قرعه ويعذبهم. وانت عندك انت في النظام نتاعك وانا في النظام نتاعي، انا النظام نتاعي يقعر فيك انت وجاي يقعد لك في الريف نتاعك وجي تحزب فيا انا، انت بينك وبين النظام المغربي. انت لا خلاو ندير النظام نتاعي يقعر فيك انت، ما يقعرش فيا انا، وقعرنا حتى انا، قعرنا حتى انا، حنا قعرنا. المشكل شوف الفرق بين النظام الجزائري والنظام المغربي، النظام المغربي ما تعداش على الجزائريين، والنظام الجزائري تعدى على المغاربة، تعدى على المغاربه. النظام الجزائري تعدى على الشعب المغربي وعلى الشعب الريفي. الشعب نعم تعدى عليكم. هي الميليشيا تاع البوليزاريو ما قتلتش الريافه. النظام الجزائري، يعني قلت لك انت قلت لي النظام الجزائري، انا معاك في الهضرة هذه، غلطت في الكلمه، غلطت باش تقول لي النظام المغربي قلت لي النظام الجزائري. قلت لك النظام المغربي كيقتل ولادو. هاك انت وين قتل ولادو؟ كيما واش محمد السادس هذا واش قتل خويا؟ قول لي تفضل. قتل خمسة الشهداء الحسيمه، كمال الحساني، ريفنوكس، عماد العتابي، مفتاح. يا اخي ناقشنا فيهم، يا اخي ناقشنا فيهم هذا وهذاك اللي طيش روحه، يا اخي ناقشنا فيهم، يا اخي ناقشنا فيهم normal، يا اخي ناقشنا فيهم الامور هذو ولا لا؟ ناويين شفا كي طلعت عندي وناقشنا فيهم. هذه اشياء لا باس عليها. شكون؟ عندك contact مع العياشه مجاد؟ والله ما نعرف اسيا هذه، والله ما نعرف. شتي الفلوس ديال الشعب المغربي فين كتمشي؟ شكون؟ شتي كيفاش كيشجعوك العياشه؟ ها رد لي انت انا المغرباني ما رحتش عنده، ما كليت لا طبسيله لا طبيصله ولا ما باليش، ما كليت والو، ما بت في l'hôtel ما والو. انت راك بت في l'hôtel ولا عودش وهاني يصرف وكل شيء يصرف. انت باخلني انت انا ما مشيتش. وين عشت؟ واش اروح انت القناة هذيك اللي صرفت عليك بالدراهم جزائرية ولا لا؟ علاه تاكل من اموال الجزائر؟ خان راك تدخل فلوس، خان راه تمشي تعطي ليها. يا علاه تاكل علاه انت عطيت تصريح درك، رجعت قلت لي عطيت تصريح قبيلة قلت لي ما عطيتش. انا طلعت معاك، خديتي هنا شي 200 اورو ولا 300 اورو. ديما روح طلع معايا. انت اللي رابح ماشي انا. او يعرف الحساب ولا ما نعرف الحساب نتاع شحال هذو من هنا، او يعرف الحساب السيد حسابي. انت منين غتسالي غتلقى شي 300 اورو. السيد راه حسابي خويا. غير انت في التيك توك هو عنده قناة اعلامية، فين كاين الفرق؟ انا طالع معاك وانت رابح. بصح انت كريت من الدراهم، انت كريت من الدراهم تاع الجزائر. انا كنقول لك انا طالع معاك، حتى انا مسافر عندك وجاي عندك لواحد الدولة اخرى، بغيت نعطيك. انت رحت القناه، انت رحت القناة تقتل فيك، قتلك خوتك الريافه. انا نعطيك. انا مع المغاربه، انا ما قتلونيش المغاربه. انا شوف انا حتى كي نقول لو كان نفرض نقول عاش الملك. نقول عاش الملك. الملك ما دار لي والو. ايه عاش الملك normal. المغاربة خاوتي يستاهلوا. عاش الملك المغاربة خاوتي. عاش الملك المغاربة خاوتي. عاش المغاربة خاوتي. وين المشكل؟ والجزائريين خوتك كتضرب فيهم. علاه نضرب في خوتي الجزائريين؟ انا خويا الجزائري راه عنده 2.5 مليون جغرافيا، قاعد نقول له استحفظ عليها، ما تبداش تلح في مشاكل الناس. واش دار الصحراء؟ واش دار عندكم؟ واش دار؟ كنت العكس. انا النظام الجزائري قتلك، قتل الريافه نتاعك وراك تشيت له، وانا النظام المغربي ما قتليش الجزائريين وما نشيتلوش. الجزائري هذا الشيء اللي ما بغيتيش تفهمو انت. انا ماشي شيات، انا ندخل في النظام الجزائري والنظام المغربي. السعيديه تبع من؟ للريف. السعيديه تبع الريف اكيد. هذاك اللي في ال congélateur هذاك نتاعي انا ولا نتاعك انت؟ شكون هو؟ اللي في ال congélateur عندنا. وانا طلعت درت موقف، كانت عندي علاقة مزيانه مع الاخوان، طلعت قلت جريمة انسانيه. وتفوت على قناة في نفس الوقت اللي خوك انت الريفي، خوك انت السعيديه في ال congélateur، وانت تفوت على قناة اللي عندك ولدك في ال congélateur، خوك في ال congélateur، تجي تقول لي انا اعطيني خويا، اعطيني خويا انا جزائري في ال congélateur في المغرب. ما ندغدغش المشاعر، هذا هو الحقيقه. اسمع شوف اكوكو اكوكو، راك انت سميت كيركوكو، انا راه سميتني سلطان، سمعتي؟ والله شوف يا احمد، شوف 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 يا احمد، شوف وين كان عبد الكريم الخطابي، شوف وين كان عبد الكريم الخطابي باش نعطيك مليح وين كان عبد الكريم الخطابي باش تعرفوا واحد الحاجة. دقيقة برك. فين ما كان شي عياش تجامع عليك هنا. لا العياش غتبقاو بلا نعاس. معركتي معاكم نتوما، معاكم. شوفوا ليه شي سبع الكوكو، شوفوا ليه شي سبع. هادي كوكو العياشي. مصيبة والله الا مصيبة. لقيتها الفوتو، والله ما لقيتها السلطانه، الفوتو ما لقيتهاش في التليفون. خويا كوكو شوف نقول لك واحد الحاجة. راه خويا انت في فرنسا ياك؟ بالك تعرف مقام الشيخ كوكو في مصر ولا لا؟ مقام الشيخ كوكو. لا. مقام الشيخ كوكو او موجود في مصر، فهمتني ولا لا؟ لا. وين كان عبد الكريم الخطابي؟ سميتك ولا لا؟ تعرف le royaume de كوكو، اماره كوكو اللي كانت عند القبائل؟ اكيد سمعت عليها. كيف انك تتكلم على كوكو؟ لا ولكن انت ما توصلش لدوك الناس، انت غير واحد كوكو صغير كتطبل المخزن. ما تبطش. اعطيني فوش انا لو كان يعني نفرض باش تكون انسان. انا المخزن ما قتليش الجزائريين. وهل انت يا المغربي قتل المغاربة وقتل الصحراوه؟ وهل قتل الجزائريين؟ انا نتكلم معاك جزائري وانت تتكلم معايا، انا ما عنديش جزائريين يناظروا على الصحراء المغربية من هي. عندي جزائريين يدعموا في المغرب وشاركوا يدعموا في البوليزاريو باش يقتلوا خاوتك الريافه انت وخاوتك الاطلس وخاوتك كلشي، خاوتك الامازيغ هذوك اللي تشوف فيهم انت بالامازيغيه اللي تتكلم عليها. اما انا ما عنديش. او المشكل فرق بيني وبينك. شكون اللي كيدعم الماك؟ شكون هو؟ المخزن. واش يدعموا بالسلاح؟ هل كاين موقف ملكي من عندكم؟ وهل كاين موقف ملكي؟ هل كاين موقف ملكي خويا؟ انا عطيوني انت لا تهضروا بها. هل كاين موقف ملكي خويا؟ هاي الصراحة واش رايك؟ موقف واضح جدا. موقف ديال المخزن وديال العياشه في الذباب الالكتروني يوميا. تحية. واش دخل انا كي نلقى المغاربة يسبوا لي في الشهداء. هل النظام المغربي اللي يسب لي الشهداء؟ اكيد يتحمل المسؤولية. هل النظام المغربي يسب لي الشهداء؟ انا الملك تاع انا بالعكس سمعت الملك قال لهم ما تسبوش الجزائريين. هل النظام الملك يمارس التقيه، يمارس النفاق. لماذا لا يحرك النيابة العامة؟ هاد الناس كيظهروا بوجههم ويسبوا الشهداء، لماذا لا يتم اعتقالهم؟ يا وانا واش دوخني انا نقول لك نعطيك واحد الحاجة. انا واش دوخني في المغرب الكبير نهار الجزائر ال drapeau تاع الجزائر هبطوا واحد وطيشوا. انا لو كان جيت مغربي والله ما نهبطوا، لو كان جيت ملك ما نهبطوش للحبس. هبط جزائري، هبط ال drapeau تاع المغرب، تاع الجزائر، هبط مغربيه، هبط ال drapeau تاع الجزائر اللي حابة تقسم له بلادو. لو كان كنت انا مغربي ما هبطوش للحبس. انت بالعكس شتم النظام المغربي، والله غير فيه الرحمة بالنسبة للجزائريين بزاف بزاف بزاف. شوف، ما عنديش انا، اعطي لي حاجة اللي يديرها لي النظام المغربي لي انايا، النظام محمد السادس. تكلم لي على محمد السادس، اذا كش ما دار لي محمد السادس للجزائر، انا ولد وقت محمد السادس، كاش ما دار لي محمد السادس للجزائر انا هنا معاك. درك بعد نسبو، واش رايك؟ وانا نعطيك شنو دار النظام الجزائري لخوتك الريافه الامازيغ. ما تعليقك الى قلت لك الجرائم اللي دارهم؟ قتلهم في الصحراء. قتلهم في الريف. قتلهم في الصحراء، قتلهم في الصحراء. راك تخلط انت، راك تخلط انت، راك باش تقول لي النظام المغربي تقول لي النظام الجزائري، راك ما تفيقش، ما تفيقش، ما تفيقش. وزع عليهم مئات قرون من السجون. اي تخلطت لك ما بين النظام الجزائري والمغربي. غير قلت لي الجزائر. الصحراء، علاش كتجرني للصحراء؟ انا ماشي صحراوي. ياك انت اللي قلت لي الجزائر، ياك انت اللي قلت لي. انا نصلح لك خويا سلطان. شوف خويا سلطان، انت تخلطت ما بين النظام المغربي والجزائري. المغرب. تحيا الجزائر. اي واش اي بلادي. واش بغيتي تقنعني بان الجزائر كيتعدى عليا نحن ريافه؟ وقتل خاوتك الريافه، قتلهم، وعندك واحد في ال congélateur درك بعد ريفي. انا ضد جريمة انا عبرت عليها. شوف، انا ماشي شيات، قلت. وعلاه تفوت في قناة جزائرية مازال مادام عندك خوك في ال congélateur من السعيديه؟ واخ، انا نجاوبك. اول حاجه، انا نزلت قبل ما يوقع ديك الحادثه، وثاني حاجه، فيما يتعلق هذيك الجريمه، انا اعتبرتها جريمة شنعاء في حق هذوك الشباب، وحملت المسؤولية مباشرة لهذا النظام، لان خاص هذوك الناس اللي وعلى ما قلتش في مادام انت راك صريح كده، على ما قلتش في قناه، وعلى ما كنتش في القناة الجزائرية الدوليه، الصفقة اللي درتها على ما درتهاش على اخوك المغربي، اخوك سيدي الريفي السعيدي؟ راه مورا باش رجعت عاد وقع القتل، باش رجعت عاد وقع العقل، واش وراه باش رجعت عاد وقع داك الشيء. واش انت احمق ولا لا صاحبي؟ بعد ما رجعت باش ايوا، رجع للتاريخ صاحبي. عاود دير مع محمد هاني دركا وروح اهضر على اخوك في السعيديه. انا كنقولها لك على المباشر هنا. لا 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 لا، فوت دير صفقه. شوف خويا، دير صفقة مع القناه. بيني وبينك، انا قلت لك خوتك الريافه قتلهم النظام المغربي، ما قدرتيش دير موقف. انا منين قلت لي النظام يا اخي، محمد السادس درك par exemple، انا كي تجي لي الشان المغربي درك قادر نقول لك كاين ظلم في حوايج كاين، OK خويا، ولكن انت اليوم راك رحت، قادر نقول لك اسيدي كاين ظلم اسيدي شوية في المغرب، وانت انت كريفي، فكيف شكون هو العدو نتاعك انت؟ هل الجزائر تحب لك الخير؟ قول لي الحقيقة برك. طيب، نجاوبك وعيد، لان هذه خص ما تدوش هكاك فابور. او قتلوكما بزاف. شوف اخوتي، انتم كتشوفوا كيسول وكيجاوب، والله ما تسكت. شوف، وعيد، هاد كوكو، الاخوان اللي كيسمعوا، انا كنقول ليه بان في وقت محمد السادس تقتلوا الريافه وتشحرقوا وما قدرش يدير موقف. هو سولني على خوتي اللي تقتلوا من النظام الجزائري، قلت لك انا حر، قلت لك هذه جريمة والنظام الجزائري كيتحمل المسؤولية ديالها، لانها جريمة في حق الاخوان ديالنا. هذيك جريمة ارهابية انا كنعتبرها، لان لا يمكن لاي نظام يقتل خوتنا بديك الوحشيه. OK خويا، دير لي الموقف نتاعك تاع من الماك هذو اللي هزوم 38 واحد، 38 واحد داروا له condamné. اعطي لي موقفك انت من les makistes هذو اللي هزوهم في الجزائر، 38 واحد، انهم داروهم ارهابيين ودخلوهم للحبس، condamnés à mort. ما عنديش معطى، والله ما عندي معطى. ما تقول حليلي انت، ما حليلي انت عندك معطيات حليلي. ما عنديش معطى، ما عنديش. خلايا انت مع هاني وما على بالكش، هاني القبايلي وما على بالكش. اعطيني موقفك من الماك هذو اللي 38 واحد ماتوا، راهم في condamnés à mort les makistes، اعطيني الموقف نتاعك. واخ، شوف كيفاش انا كنجاوبك بشجاعة وانت ما قدرتيش تجاوبني على سؤال واحد. راه راه. خوتك الريافه، شوف، بالنسبة للثلاثه اللي طلقوا عليهم القرطاس اللي قتلوهم البحرية العسكريه، قلت لك هذه جريمة شنعاء، جريمة قتل صاحبي، راه ما كيقبلهاش العقل. خلينا من القتل هذاك، القتل نقولوهم فاتوا الحدود، ماتوا ال congélateur. نفس الموقف اصاحبي، خاص السيد يسلموا اصاحبي هذا الشيء. دير صفقه، روح دير صفقة مع القناة الدولية الجزائريه، قول لهم نحب ندير صفقة معاكم باش تسلموا خويا. وراه انت اقرب ليهم مني، انت اللي جزائري تقولها ليهم. انا قلت لهم، بس اقول لهم انت انني ما نقدرش ندخل الجزائر، ندخل الجزائر حتى ولا 20 سنة حبس. انت تدخل تبات في l'hôtel ولا تبات عندهم في الدار ولا تبات. انت عندك علاقة مع البرلماني؟ ما عنديش علاقة مع البرلماني خو. شوف انا نقول لك واحد القضية بالنسبة اللي كطلبوا مني انت، انا يقدر بلا ما نمشي عبرت عليه بكل. هضر، دير الصفقه باش تبان ريفي. انت اخي كل ما هم الريف دافع عليه. روح، انا لو كان عندي خويا جزائري اللي درك بعد عند المخزن في ال congélateur، ما نكذبش عليك والله مستعد نهضر ونبقى نهضر وما نحبش ال live كله نجيبو على خويا هذاك اللي في المخزن. واش رايك؟ واخ كوكو، اسمع نقول لك، انت تجد فن المراوغه، انت هو ميسي. مراوغه. ميسي ديال العياشه. شوف راه قلت لك انا قسما بالله حتى نهز نجيبك واقفة خويا كوكو، ونبين للناس بانك انت انسان لست صاحب مبدا، وانك انسان رخيص وما تقدرش دير موقف كيما كندير انا من النظامين بجوج. والله ماني تاتاكوس انا، والله ماني تاتاكوس انا، والله ماني تاتاكوس. ايوا انا نسولك. وانا والله ما داوني حشوني، قالوا لي راح تروح. واسمع. عطاوك حق التحفيفه. شكون اللي رخيص، انا ولا انت؟ انا والله ما هبطت المغرب، والله ما هبطت المغرب، انا ما هبطت المغرب، انت اللي هبطت. ضربوك بطاكوس، عطاوك طاكوس وقالوا لك راح تروح. المهم هذاك الشيء كيبقى ديالي. شوف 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 شوف، لان فاش شوف الانسان فاش كتحصل ما تقدرش تجاوب. واه جاوب اخويا. قلت لي رخيص، قلت لك شكون اللي رخيص، انا ولا انت؟ شكون هو اللي ال prix تاعو ناقص؟ انت ما تقدر، لانك يقدر دير موقف من النظام ديال بلادك وما تقدرش دير الموقف من النظام ديال المخزن، لانك انت انا كنشوفك. علاش قلت لك رخيص؟ لان شفتك اكثر من مرة تخطب ود العياشه وديال العبيد. عليا نخطب ود العياشه؟ تمسخر. والله نعطيك انا ما والله نعطيك واحد الحاجه، اللي بلوكيت مغاربة لنا غير الله، بلوكيت بزاف مغاربه. البارح برك كنت بلوكي انا. شوف باش نعطيك مليح. تبرر لي هذا الشيء، انا كنخ انا انسان والله صدقني، والله المبدا نتاعي، المبدا نتاعي بعيد. وليتي حمر. شوف شوف، انا المبدا non non non، حماريت مدوا لي في الورود الحمراء، لان انت عندك ما عندكش الورود خلاص العزيز خويا. جمع جمع جمع. عندكش الورود. جمع من العياشه، جمع لقيتي الورود الحمراء، الورود. كاين الحمير ضرب مع راسك. إيه. ضرب الماء، ضرب الماء، الرقيه. عندك تشرب ترقيك تقرا. سميت، قول لي الحق، سميت كي شربت الماء بسم الله ولا ما سميتش؟ ما سميتش دابا. واش تقول كي تنسى بسم الله في الاول؟ واش تقول؟ تحمد الله عز وجل، تقول بسم الله. لا لا، تقول بسم الله في اوله واخره. نعلمك شوية الدين. انت ما فهمت، الله دوختني، انت ملاك امازيغي لا مسلم لا عربي لا، دوختني. على ايه، شوف شوف كوكو، باش تكون انسان صاحب مبدا وتكون صاحب قناعات صعيبه. انا كان باقي كنسولك، في 20 فبراير هزوا لينا خمسة د الشباب، قتلوهم في الحسيمه وداوهم للبنكه وعطاو لهم النار النظام المغربي. انا نتحداك تعطي لي موقف من هذا النظام. وين راح الدليل؟ وين راح الدليل؟ ها؟ وين راح الدليل؟ الكاميرات هذوك خي عندهم les caméras. دابا انا فوقاش ما سولتك كتقول لي جيب لي الدليل. الكاميرا تو فيها عباك باللي بنكه. الكاميرا ما بغاش يطلقهم. ولكن على بالك بلي كاين او كاين شوية واحد الامور شوية صعيبه. طلبنا كاميرات وما بغاوش يطلقوه. كيفاه؟ طلبنا كاميرات وما بغاوش يطلقوه. Non. العائله، هيئة الدفاع ديال الضحايا والعائلة ديالهم طلبوا من المخزن باش يطلق الكاميرات على اساس ان هادو مجرمين مشاو يسرقوا في البنكه. النظام المغربي رفض لحد الساعه، طوال الملف. اعطي لي موقف ديالك من هذا النظام اللي قتل عماد العتابي بالرصاص الحي في 2017. العزيز خويا، والله غير راح نهضر مع خويا، يعني خويا انت، هل انا كفيت النظام نتاعي نتحرر منه حتى نروح نهضر نجيب لك حقك حتى من هنا؟ يا سيدي لو كان نفرضوا، هل انا 2.5 ملايين و47 مليون جزائري. عندي النظام تاعي خرا. نروح انا نروح للمغرب. انت عندك طاقة باش تدافع على شعوب اخرى، انا عندي طاقة باش ندافع على الجزائر. انا على بالي كنقول لك ما مشيتش للمغرب، انا ما عنديش طاقة باش دافع الجزائر، دافع. شوف انا انت قاعد تقول لي اعطاك الفرق بيني وبين النظام. انا اعطاك النظام بالنسبة لي كجزائري ما دار لي والو، انا ما دارليش، ما عنديش طاقه. اعطي لي انا كش ما دار لي النظام الجزائري لي انا، ولكن ما تعيش النظام المغربي لي انا. ما تعيش راه شوف. كيف ما نعيش؟ انت تكلمت لي على، شوف، تناقشنا وياك على جمهورية الريف، لقيتك باللي عربية لا علاقة بالامازيغيه، عروبيه قحه. ناقشتك على، لقيتك ناقشتك على الانسانيه، لقيت باللي الجزائريين قتلوك ثاني وانت الجزائريين رحت عندهم، وجاي تقول لي انا يبقاو فيا الرياف ولا ما يبقاوش فيا، يبقاو فيك انت ساخر كلمات الصحراء. الجزائريين ما قتلونيش الشريف. يا ولدي في الصحراء، انت من قبيل نعاودك في الصحراء اللي ماتوا شكون هما؟ بيني وبين شي صحراء انا ريفي يا صاحبي، واش تحمق ولا؟ والريافه اللي ماتوا تما شكون؟ شي صحراء صاحبي. يا والرياف اللي ماتوا في الناظور شكون؟ وال congélateur شكون؟ انت قريب ليا على الصحراء، انت الشاويه قريب ليا انا على الصحراء، انت مالك صاحبي؟ يا اخي انت العزيز خويا، انت كنت موري، انت دافع على الصحراء، انت موري ماكش نوميدي. هل انت نوميدي ولا موري؟ وانا ريفي، ما شوف، ما لا موري لا بوري لا حوتي، انا ريفي، نقطة الى السطر. عمرك انا ريفي، انا كنا كنت موري منين جيت انت؟ ماكش تابع، انت ماكش الشعب الموري. شوف ماكش الشعب الموري، ماكش الشعب الموري. شوف الرقعة الجغرافية واش ما تلقاها بلاصة اخرى. روح طلب من عند اسبانيا، قول لهم يمدوا لك ارض في اسبانيا ولا يمدوا لك ارض في مصر، ولا روح ابراهيم طوقاني مدال في لبنان ولا. ما غاتقدرش توجهني تقول لي سير دافع لا على الصحراء لا على فلسطين. انا كندافع على الريف، على الريف. انا ولد الريف، ريفي ريفي. هذا الريفي اللي غيمشي يدافع على فلسطين ولا يمشي يدافع على الصحراء ولا يمشي يدافع على شي بلاد اخرى، هذا راه خاص باباه العقل. تسمى انت ضد فلسطين هكا؟ انا ماشي ضد فلسطين، انا عندي مبدا الاولويات، الريف هو الاول. كلشي الريف قبل الجزائر، قبل الصحراء، قبل فلسطين، قبل هذا العالم كله. انا هذا فكرك انت، هذا فكرك انت ولا فكر عبد الكريم الخطابي؟ كنهضر عليا انا. وعبد الكريم الخطابي هذا هو الفكر ديالو، راه حتى حرر الريف، حتى حرر الريف عاد دار مواقف اخرى. حر وسبتهم ليليا حرها ولا لا؟ راه قلت لك كيف حر؟ انت مازالت عنده 12 كيلو 20 كيلو. راه ما خلاوش هاد العلويين، قال لك كون غيحرك حتى انت وديا كوكو. ما خلاوش العلويين، العلويين يكفي ما خلاوش العلويين يحرر سبتهم ليليا. تواطؤوا عليه العلويين والفرنسيين والاسبان والانجليز والالمان، كلشي تامر عليه. العزيز خويا، انتم الجمهورية هذه تاع الريف هذه، انتم كنتوا واش كنتوا انتم ذاك الوقت؟ كنتوا امريكا، القوة تاع امريكا ولا واش؟ والله الا كنا بحال هكاك، الا تعاونوا علينا باش يهبطونا. علاش كنقول لك حنا ريافه؟ القوة هذه كلها، القوة هذه كلها. لو لم اول شعب يقصف بالغازات السامه، اول شعب في شمال افريقيا يقصف من طرف اسبانيا الكيماويه، من طرف اسبانيا اللي حمات السلطان. ودابا رجعتي. وعلاش؟ لان لما استعصي على الاسبان والفرنسيين على المستوى البر، عاد استعملوا الاسلحة محظورة باش يقصفونا، لاننا حنا ريافه وغنحروا بلادنا. OK خويا، هذيك نقول باللي خويا oui النظام المغربي. انا معاك في هذيك، في القصف تاع خويا. اذا مات خويا الريفي انا مع خويا، ربي يرحمه، هذاك تاريخ. واش قال لك محمد السادس؟ قال لك داعي التاريخ للتاريخ خويا ولا لا؟ شكون هو؟ محمد السادس. محمد السادس عربي، انت ضد العربي، وقول له يجمع حوايجو ويرجع للجبل. كفاية عربي، وانت لا تمن بالدين تاع العربي محمد العربي. انا شوف، انا ماشي الدين ماشي ديال محمد. انت من محمد واحد ال message وصافي، محمد صلى الله عليه وسلم واحد الرسالة مشى بحاله. انت كيف يعني واحد الرساله؟ على تمن محمد انت على تبارك محمد السادس بات في صلاة كل يوم تقول اللهم صل على محمد وال محمد كما صليت على ابراهيم وال ابراهيم، اللهم بارك لمحمد. راك كل يوم تدعي محمد السادس بعد هذاك ولا لا؟ محمد السادس اش جابو محمد السادس للصلاه؟ واش صحاب كان عياشي كنركع عليه، كندير جوج ركعات نقول الله. ياك تبارك له في الصلاة نتاعك، تبارك له من ال البيت، من ال البيت هو. هو ماشي من ال البيت صح. وشكون هو؟ منين هو؟ قلت لي عربي، منين هو؟ ما عرفتش، هادوك راه جاو من الجزيرة العربية ولا alors واحد السؤال لك هنا، انت ضد كوكو، انت ضد العرب، ضد لا لا لا، ضد العروبه. non، انا ضد القومية العربيه. ضد العربية ما عنديش مشكل فيها. محمد السادس يقول انه عربي وكيحكم ارض امازيغيه، علاش ما تقول لهش يرجع لبلاده؟ وهل محمد السادس هذا قال هل تبع القومية العربية؟ هل محمد السادس هذا يلبس كما جاب، بدل العادات المغربية وجاب لكم العقال؟ هل محمد السادس يلبس العباية نتاع الامازيغية ولا يلبس العباية نتاع الخليج؟ هل محمد السادس يدير في العقال هذاك والشماخ والحكايات؟ هل محمد السادس ياكل الكسكس ولا ياكل الطاجين والحريره ولا ياكل الكبسه؟ قول. والله الا حريره حريره حريرتك انت. اسمع عندي، محمد السادس أول حاجة يعتبر المغرب دولة عربية، يشارك في القمة العربية، يشارك في أكيد العربية. أكيد خويا، أكيد، لأنه القومية العربية أول من نشاها القومية العربية. Non، ماشي قومي عربي. اسمع اسمع، إذا حاب تعرف شوي السياسة، من هي الدولة الرأسمالية الوحيدة في شمال إفريقيا؟ من هي؟ ايش من دولة؟ الدولة التي تتبع المعسكر الغربي الرأسمالي. المغرب. من هي الدولة التي بقيت ملكية وكل الدول الملكية سقطوا من طرف جمال عبد الناصر وأتباعه؟ شكون هما؟ إلا المغرب فقط ما سقطتش. هل في بالك نتايا يعني الهجوم هذاك على المغرب حول الملكية، بإسقاط الملكية وزعزعة جغرافية المغرب و يزيد المغرب يخرج غير هو contre العربيه، يخرج غير هو. دابا الا شوف، الا عندك موقف خص يكون عندك الموقف من الجميع. ماشي موقف، انا نعرف السياسه، انا انسان مانيش مسلم. شوف شوف شوف، انا انسان مانيش مسلم. والله الا واحد، ولكن انت شوف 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 كيف، فهمني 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 في الفكر باش تفهم السياسه، تفرق ما بين السياسة والدين. شوف وقتاش انا نستعمل الدين. الدين نستعمله في امور كي تكون فائدة للبلاد. لو كنت مغربي، انا مثلا لو كان كنت مغربي، رغم انني لست بمسلم، ولكن اؤمن بامارة المؤمنين. لماذا؟ لانها متعلقه بالجغرافيا، لان المغرب كان بالمبايعه، فهمت ولا لا؟ بمبايعة، يعني إمارة المؤمنين أنظر إليها نظرة سياسية وليست نظرة دينية. شفت الفرق ما بين الفكر السياسي يا سي سلطان والفرق ما بين الفكر، واحد كيكون إنسان يمن يروح لواحد التفاهات ويلقى روحه يتلح في متاهات ولا لا؟ المهم على اين اخويا كوكو، انا عرفتك والله ما تعطي الموقف ديالك من هذا النظام العروبي. اول نظام المغربي كيرفض انه في المحاكم ديالو ممنوع تهضر بالامازيغيه، النظام. دار عبد الكريم، اسمع، اليوم تقوليش الامازيغية ممنوع تهضر بها. اليوم انا لقيت القرار تاعك الملكي، من 2030 يتم تعميم الامازيغية في المغرب، اللي ما دارتهاش الخطوة الجزائر. في المغرب، في جميع اقطار المغرب، اليوم تعميم الامازيغية يلزم يديروا الاساتذه. ما عباك باش دير الامازيغيه، انت تحسب الامازيغية روح غدوه وديرها، تحسب فيها سهله؟ شكون اللي راح يقري لك 35 مليون مغربي ولا 40 مليون مغربي؟ منين راح تجيب الاساتذه؟ منين راح تجيب؟ اي ماشي كيما العربية كي دخلت عليك. Non non non، عندك 2030 مهله قليله، اي مهله قليله للدرس الامازيغيه في كافة التراب الوطني. اما انت هذاك الموقف هذاك داروا عبد الكريم الخطابي، منع تدريس الامازيغية وسماها بالبربريه. هذيك دار عبد الكريم الخطابي في جمهورية الريف. هذه هضره خاوية. هذه الحقيقه اخويا، صاحب القومية العربيه، هذه الحقيقه. انا شفت العياشات توقفوا، ما بقاوش كيعطيوك الدعم، دعموه شويه. خليهم خويا. Non خويا، ريح برك. انت ماكش تبعت ال message للعياشه، انت راك تبعت ال message للشياطه، فهمت؟ لا لا. بالمعنى هذاك اللي تقول فيه انت. انا ضد. Non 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 non، انت واش دير دركا؟ les cadeaux تدير فيهم انت تعرفوا شو قلتها ودني، نعاونك يا الجزائريين، بعثوا له les cadeaux. انت باش نعطيك واحد الحاجه، حاب تبعت ال message باش يعاونوك الجزائريين، قلت لهم شوفوا العياشه يعاونوا في كوكو، وهنايا شو ما حبوش تعاونوا. هذا يرتاح. انت ما ديت من عند هاني، ما ديت والو، انت ما ربحت والو خويا، هذا هو المشكل تاعك، ما ربحت والو. انا كنشوف من الصباح كنستفزهم وما كيعطيوك، وانا باغي يعطيوك، انا باغي يعطيوك، غير خليك tranquille. انا من الصباح استفزهم وما كيعطيوك، ها هما استفزيتهم وما كيعطيوك. على بالي. Non non non، انت راك تقول لهم حبسوا ما تمدوش، وتقول الجزائريين بعثوا لي انا. لا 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 لا، انا لست مسترزق، انا في التيك توك. شكرا لك يا اختي، شكرا. شوف شوف، انا في التيك توك نتحداك حدا هاد الناس، ها هو عندي التيك توك هذا في PayPal، ال PayPal ديالي هنا، وتشوف. ال PayPal ديالك وتشوف التيك توك ديالك، لا انت لا دوك المجموعة ديال العياشه، لان انا وانت على واش فاتح، وانت على واش فاتح ال PayPal؟ على واش فاتح ال PayPal؟ عندي ديالي. واش دير به ال PayPal؟ application بحال ال application عندي كاملين. واش دير به؟ واش دير به؟ كيفاش شنو كندير به؟ واش دير بال PayPal؟ انت فاتح ال PayPal، واش دير به؟ عندي عادي جدا، ما واش دير به؟ واش دير؟ انت فتحتو واش هو بحال التيك توك؟ ال PayPal بحال التيك توك تكونيكتي به؟ ما فهمتيش، قلت لك واحد ال application، هذا واحد الخدمه، واحد الخدمه. وعلى واش درت ال PayPal انت؟ على واش؟ درتو صافي، بحالك بحالك. انا درتو، انا حاب نسترزق، وانت؟ انا ما كنسترزقش به. وعلى حليت ال PayPal؟ وعلى سؤال، قلت لك انت لا ترتقي الى مستوى النقاش انت. ماشي مستوى النقاش، انا application ما تمشيش عندي، على واش؟ اختي اسيا زيد، شوف انا نتحداك، شوف ال live ديالي نقدر نفتحو 4 5 الساعات. وعلاش قلت لك PayPal؟ علاش جبت لك هذه الهضره؟ ونوريك شحال عندي فيه، شحال عندي فيه. انت دابا هذا انا نعطيك مثال، هذا قبيلة لقيت فيه واحد المبلغ، درت ليه استبدال. انت دابا وشوف، سبحان الله، انت التليفون هو انت غتشوف معايا مباشره، درت ليه الاستبدال للعملة direct، لقيت فيه شي ورود يعني كتعطاو فلوس، بدلتهم عمله باش غدا نطلع في شي live، نتلاقى شي live نقدر نمدهم حتى انا. ولكن انت وبعد اعطي لي انت live مديت فيه les cadeaux سلطان واحد برك. live انا؟ live واحد مديت فيه، لقيتك par exemple. ما كنعمرش انا باش نعطي، ما كنعمرش باش نعطي للناس. ما لا نتحداك انا، شوف شو مليح، شو مليح، انا نتفرج في ابرنوس نبعث له les cadeaux، نتفرج في علي الثلث في الخمس نبعث له les cadeaux. افهمني افهمني، شوف نتفرج في كارمين نبعث لها les cadeaux، نتفرج في مغاربة normal نبعث لهم les cadeaux. هل كان ماشي مغاربة هذا؟ اسمع، عياشي هو مغربي، عياشي هو مغربي، عاش الملك، normal عنده ما فيها والو. انا باش تقارني بك انت، انا les cadeaux شت كي نشرب كي نشرب، شت هذوك les cadeaux نروح نسربيهم، نقعد نروح نسربيهم للمغاربه، عباك بها ولا لا؟ والله ما تدوخني غير كوكو، راك كتهضر مع سلطان. يعني انا شوف ندي انا ما نكذبش عليك، انا الساعات ونصرفهم، ندي معايا بكل صراحه. ما تدوخنيش. ندي اخويا انا الساعات، شوف الساعات انا ما نديش بزاف باش دير في بالك، انا ما نديش. انا ما كنرخصش في ولاد بلادي باش يعطيو لي. على الرخص انا؟ هل انا الرخص؟ هل انا خويا الجزائري اللي في ال congélateur؟ هل انا خويا الجزائري اللي داروا له ميليشيات يقتلوا فيها، يقتلوا في الجزائريين من عند المغرب، ولا انت؟ بصحته يستاهل، عطيوه عطيوه عطيوه. قول، جاوبني. الا انتم العياشة رجال عطيو ليه سبع، يلا نتحداكم نتحداكم. شوف سلطان سلطان، non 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 non، شوف سلطان، نقول لك واحد الحاجه، راك قعدت في 625، تعرف 625 ولا لا؟ واش 625؟ انت قلتي واش كتعرفها، قلت لك اه. واش هي 625؟ 625 هي 625. واش هي 625؟ وهي هذه نقولوا لها الساعات في الكود، الناس تاع الزطله يقول لك 625، اذا باش تعرفها مليح زعما كريفي وتعرف الزطله وتعرف الفكير هذا شويه. هذه 625. مال هذا الريافه عنده بين العلاقة مع الزطله؟ انا يقول لك شوف باش تعلم، ال 625 هو ال 13 تاع تلمسان، منين يدخل زعما الكيف نقولوا 625 matricule تاع تلمسان. شكون اللي كيصدر لكم الزطله للجزائر؟ مليح الزطله خويا، ويت كيف اينشتاين. شكون كيصدرها لكم؟ مرحبا به، اللي حاب يجيب لنا الزطله مرحبا به. شكون جاوب المجتهد؟ اي لو كان يمدها لي يجيبها لي الملك بعد نقول شكرا، انا نحب الزطله وانت ما تحبش الزطله. دابا السؤال بسيط، من يمد الجزائر؟ شكون اللي كيغرق الجزائر واوروبا بالزطله؟ وخويا المغرب عنده الزطله احسن حاجه، والزطله واش شفتيها انت؟ حاجة normal عادي. ما خصتي والله ما تقدر حتى تقول المخزن، والله ما تقدر. يا المخزن ولا من الدليل اخويا، من بعد وين المشكل؟ الزطله حاجة مليحه، لو كانوا ما يبعثوناش حتى في الزطله خويا، بعثونا شوف لو كان بعثوا الجزائر الزطله لا باس، او يبعثوا لهم في الحنة، لو كان بعثوا لهم الزطله المليحه. انت الزطله العوش اللي تكيفها في بلجيكا ماهيش الزطله المليحه، هم يبعثوا لك في التفون. هم يبعثوا لك في الحنة سلطان. حنا لو كان بعثوا لنا الزطله، حنا وين ما بعثولناش في الزطله، حنا بيبعثوا لنا في الحنه. سخوت هاد كوكو، حق الله عالم كان ضفره ياش كيصيفطوا لك الرزينه passeport. سلطان سلطان. تفضل. والله غير نحبك لانه على جال واش انا جاني نرقد شويه، راح نرقد شوية سلطان خويا. والله لا عيينا خويا كوكو، ربي ربي يحفظ خويا. او شوف خويا مرحبا، شوف كشتا واش هضرت انا وخويا، ولكن شوف الافكار تاع خويا والله صدقني. خليني نهضر معاك خوك صح والله خويا. شوف ديما عند خويا، انت راه فيك واحد الطيبة مليحه، راك انسان طيبه، راك ماكش خبيثه، راك والله ماك خبيث، فهمتني؟ راك ماكش خبيث، انت انسان طيب، فيك النية والله، فيك النية المليحه والله ولد بلاد. غنبقى نحيدها والله عييت. والله لا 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 لا، الطيبة نتاعك، الطيبه نتاعك. شوف خويا، او ما كانش واحد يحب لك الخير. الكلاب بزاف كوكو قسما. شوف خويا. الكلاب بزاف. لا، الغداره ما تلقاش. شوف خويا، شفت المغربي هذاك اللي يسب فيك، والله لو كان ما عندوش ناس يضربوا فيه في الجغرافيا والله ما يسبك. المغربي راه كيشوف كيما هكا طريق القدر معاهم صح. او خوك، شوف خوك المغربي، شو نعطيك واحد الحاجه. انا لو كان النظام نتاعك المغربي كان يهدد في الجزائر، وملي كان حاب يقسم لي الجزائر ويقتل لي في خوتي الجزائريين، والله نحطو اكبر عدو. شوف العزيز ولد بلادي، انا ما قلتلكش حط الجزائري عدو، انا جزائري خويا، انا خويا كذا مازيغ كذا زناتي كذا زناتي. والله نصيحة لخويا، الابواب مفتوحه. شوف خمم مليح، يهضر معاك خوك. والله يا النظام هذاك نتاعنا لو كان فيه الخير ليك، OK خويا كاين تاريخ اسيدي، نقول خويا تظلم خويا ولا ما تظلمش ولا ما على باليش واش كان. والله المغرب تقدر اخويا ما على باليش اي دولة تغلط، فرنسا تغلط، اي دولة تغلط، امريكا الاخرى. من ننصح خويا، والله خويا ما تخليش واحد يستعملك. ما تقوليش ما يستعملونيش، الاستعمال ماشي شي واحد يعطيك ordre او يجيك بلا عقل على جال بلادك. صدقني خويا، راك ريفي زناتي، خوك الصنهاجي، خوك الاخر سيي ارجع لبلادك العزيز خويا، وصدقني والله ما يتوشيوك، راك خايف برك يا احمد سلطان. انت صدقني يا المخزن ما يديك الحبس. على واش؟ والله على بالو باللي انت انسان طيب. صدقني لو كان تهبط للمغرب والله ما يتوشيوك. على واش؟ هو انت انسان طيب، انسان شت فيك واحد الحاجة مليحه، فيك الطيبوبه هذيك، انسان طيب. والله غير قادر ترجع لبلادك عادي خلاص، ورجع راك طالع اسبانيا والاخر ولا والمغرب وتعيش خويا. ضمانات من عندك. والله ما يتوشيك. انا خويا انا نهضر معاك، انا ما عندي حتى علاقة بالنظام نتاعك، ما عندي حتى علاقه. ينوضوا شت المغاربة ينوضوا على احمد سلطان وترجع للبلاد، يديروا لك مظاهرات وانا احمد سلطان وترجع للبلاد وتقعد في وسط خاوتك. واش ها نضمنها لك انا ها. صافي مشات. ربي يحفظ خويا، انت في راك عزيزي. ربي يحفظكم. ربي يحفظك. الا بدر منا شي حاجة خايبة كنعتذروا لكم، كانوا عياشه كان اي كان، ربي يحفظكم. صحيت خويا صحيت، ربي يحفظ خويا. الله واياك لما فيه الخير. ايوز. ثانمير ثايوم ايوز انك ايوز، ثانمير ثايوم صحيح. تمشي وين تمشي وين. صح.